لا، ما هو سمعها راهو déjà هو اللي صار. وثق شنو صار اليوم في المطار؟ جينا سمعنا جيان برنار اونري لوفي، هذايا سبب المشاكل في العالم العربي الكل، philosophe français milliardaire، مؤثر جدا سياسيا، و spécialité نتاعو الشرق العربي، ال Middle East. هو السبب في الحرب نتاع ليبيا، هو السبب في المشاكل في سوريا، وتوا جاي لتونس. هذاك علاش سمعنا به جاي لتونس تفجعنا. فما ناس تعرفوا وتتبع فيه بالكدا وتعرفوا الى مدى هو صهيوني كبير. مش نحكي على اساس انه يهودي، راهو ما عندنا حتى مشكلة مع اليهود. هذايا صهيوني كبير، معناها ضد العرب، يكرههم وضد المسلمين. والمشكلة اللي هبلنا شكون اللي استدعاه في ظروف كيف هكايا لتونس، وشنو هو ال plan نتاعو مسير تونس، خاطر عمره ما تعدى على بلاد ما عمش فيها الخراب والحرب والدنيا. حمدنا ربي خرجنا من مشكلة والعباد مفرهده. شنو صار في المطار اليوم؟ صار في المطار استنيناه يا اخي، je crois البوليسيه جاو خافوا عليه خاطر حقهم يحميوه، جا كمواطن ما نعرفش، لكن ظهر لي هربوه من الشيره الاخرى ولا طلع هربوه من، donc ما نعرفش. خرجوه من l'arrivée من خرجوه من ال départ. صح، جينا باش نقولوا له dégage، نبصقوا عليه.